يا مساء الفل. اولا كل سنه وانتم طيبين، رمضان كريم علينا وعليكم يا رب. ربنا يجعل رمضان 30 يوم هنا وسعاده وسرور، ربنا يتقبل مننا ويعفو عننا يا رب، اللهم امين. طيب تعالوا بقى نشوف كده وصفتنا النهارده. هنعمل النهارده باذن الله الفستق الكذاب. تمام، الفستق الكذاب. الفستق النهارده انا يعني عايزه اقول لكم وانا بشتري حاجات رمضان ويميش رمضان، عايزه اقول لكم ان انا لقيت الفستق القلب الامريكي دهوت او الفستق عامه الكيلو وصل ل 800 جنيه. فمش معنى كده ان احنا مش هناكله ومش هنجيبه لاولادنا يعني، فهنعمل حاجه بديله ليه. طيب عشان اعمل بديل ليه لازم يكون البديل ده حاجه مقاربه ليه، والا انا كده بضحك على نفسي وخلاص، يعني ميبقاش حاجه قريبه وابقى بضحك بيها على نفسي. طيب انا هقول لكم النهارده حاجه بديله للفستق هتديكي نتيجه. بصي النتيجه يعني 70% هتشوفيه فستق، تدوقيه فستق. تمام كده. هنعمله من غير سوداني، انا شفت قنوات كتير جدا عملته بالسوداني، لا احنا هنعمله النهارده بمكون تاني خالص مش هيخطر على بال ولا اي حد. تمام كده. يلا بقى سموا بسم الله، صلوا على رسولنا الكريم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. مبدئيا كده انا جبت كده معايا باكت كده من الحمص. الحمص يا جماعه اللي بيتباع في اي مقله. جبت باكو من الحمص ده ربع كيلو، هو تقريبا ربع كيلو. وبدأت كده ان انا هفرمه في الكبة فرم مش ناعم، يعني يا دوبك كده عايزاه يبقى مجروش بس. وانا هنا بفرم في الكبة لقيت ان الكبة بتاعتي بتفرم فرم ناعم، وانا ما كنتش عايزة كده. تمام، مع اني كنت بفرم يعني ضربات متقطعة. المهم لقيت عندي بقى ايد الهون الجميل قوي ده، دي حاجة كده كانت ذكرى يعني، شايلاها ذكرى ما بعملش بيها اي حاجة. ايد الهون اللي هو النحاس ده، الحاجات القديمة بتاعتنا يعني، انا واخداه من مامتي. لو عندكم منه بقى بقولوا لي. جبته كده حطيت في كيس تلاجة الحمص، وبدأت ان انا كده اديله كده خبطتين تلاتة، فبدأ يبقى معايا مجروش. حطيته على الجزء الناعم، والنتيجة يعني انا بصوا عايزين جزء ناعم مش ناعم قوي، وجزء يكون مجروش. تمام، المهم تضيعي بس شكل الحمص. هستخدم بقى معايا، هستخدم معايا زيت الفستق. زيت الفستق او روح الفستق دي بتتجاب من عند اي عطار، الازازه دي انا جايباها ب10 جنيه. وهستخدم كمان معايا لون اخضر عشان كمان يديني لون الفستق. طب حد هيقول لي انت ليه استخدمتي الحمص؟ طبعا احنا الحمص ده يا جماعه بناكله كده، عمرنا ما استخدمناه في الحشوات. الحمص يعني فوائده بجد بجد لا تحصى. عفوا. الحمص له فوائد كتير جدا جدا جدا، وهو في نفس الوقت من المكسرات، ولكن احنا مش بنستخدمه في الحشوات. عايزه اقول لكم كمان انا اخترت الحمص لان الحمص ملوش اي طعم، فاي طعم انت هتضيفيه ليه او اي نكهه هتضاف ليه الحمص هياخدها، وهتعتبر هي بالظبط. طيب بعد ما قلبت كده زيت الفستق، بدات احط نقطتين ثلاثه من اللون الاخضر، وبدات اقلبهم، فلقيت ان هو ما بداش ياخد اللون قوي. فجبت ربع كوبايه من الميه، ربع كوبايه من الميه حطيت عليهم بتاع 5 6 نقط من اللون الاخضر. اللون ده يا جماعه لون غذائي مصرح بيه من وزاره الصحه، ما فيهوش اي حاجه، ما بيعملش اي حاجه، مش مضر يعني، فاستخدميه وانت مطمنه. وبدأت ان انا انزل باللون على الحمص، وبفركه كده بايديا لغايه ما ياخد معايا اللون اللي انتوا شايفينه ده. هتلاقوا في بعض الوحدات مش واخده اللون، اللي هي الوحدات المجروشه تعتبر كبيره شويه عن باقي، دي مش هتاخد اللون، وده اللي احنا عايزينه. تمام، زي ما انتوا شايفين كده النتيجه. اللون بقى ده في ايديكي، درجه اللون دي بتاعتك، عايزاه لونه فاتح عايزاه لونه غامق. بس الحقيقه انا عجبني اللون ده علشان خاطر اداني يعني لون الفستق. برضو لون الفستق ما بيبقاش اللون اللي هو الاخضر قوي الفاقع قوي ده، لا هو بيبقى لونه اخضر كده زي ما انتم شايفين، اللي هو لون البستاش يعني. وبتشوفيه بصي تحسي كده ان هو لونه طبيعي، يعني مش بشوف كده يعني بعض الناس بتحط الوان بتدي لون. عفوا معلش لاني اخده دور برد. بتحط اللون كتير فبيطلع اخضر غامق، لا هو ده مش هو المطلوب ابدا. عايزه اقول لكم الريحه هنا واو، بجد فستق، الريحه جامده جدا. انا بجد بجد شامه ريحه الفستق. بل بالعكس دي اقوى كمان، لان طبعا انا مستخدمه زيت فستق اللي هو يعني مستخلص منه الخلاصه بتاعته. النتيجه بجد وهميه. عايزه اقول لكم ان انا جربته برضو بالسوداني،
بس ما اقتنعتش بيه، لان السوداني اصلا ليه طعم، ليه نكهه، ما ينفعش تضيفي عليه نكهه تانية. النكهات بتتضارب مع بعضيها وما بتبقاش حلوه ابدا. وعشان كده ما رضيتش انزل لكم الفيديو ابدا بالسوداني. فكرت ان انا اشوف اي حاجه تانية، مكون تاني يكون فعلا بديل ليه ويديني نفس النتيجه، ودي كانت اقرب حاجه فعلا للفستق. زي ما انتم شايفين كده الشكل بتاعه. يا رب يعجبكم. ما تنسيش تدخلي بقى تعملي لي لايك للفيديو، تدخلي تاخدي فكره في القناه، هتلاقي وصفات كتير جدا هتعجبك وتستفيدي بيها. ما تنسوش تكتبوا لي في الكومنتات لو جربتوا الطريقه دهيت، ايه رايكم فيها، عجبتكم ولا ايه. وخدي كده جوله في القناه ومنتظره تعليقاتكم الحلوه الجميله. ما تنسونيش بقى من لايك حلو زيك. بصوا النتيجة يا جماعة، والله العظيم 3 النتيجة بجد بجد وهمية، عجبتني جدا. ما تستغربوش ابدا. الحمص حلو جدا وفوائده عديدة عديدة عديدة، فيه ليه فوائد حلوة جدا واحنا مش بنستخدمه الحقيقة. فدي فرصة ان احنا نستخدمه، وفرصة كمان ان احنا يعني نحاول ان احنا ندي لولادنا طعم الفستق، طالما هو يعني بقى السعر بقى مبالغ فيه. وجربوها بألف هنا وشفا.